السلام عليكم خوتي خواتاتي، اهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد ودرس جديد. معكم بدر العتابي. كنتمنى تكونوا مزيانين وديما في افضل واحسن الاحوال. كنشكركم جزيل الشكر على التفاعل ديالكم والدعم ديالكم والاسئله ديالكم، وكنعتذر على التاخير في وضع الفيديو. ان شاء الله كنوعدكم دائما بالجديد. درس اليوم ان شاء الله سنرى فيه كيف او متى نستعمل كون كيان. متى او كيف نستعمل كون كيان. Como y cuando usamos con quién. Con quién وتعني مع من. مع من. أعيد. Como y cuando usamos con quién. متى أو كيف نستعمل con quién. قلنا con quién هي مع من. اللي كنبغي نسول شي سؤال مع من كنستعمل con quién. إن شاء الله غادي نحاولوا نعطيو بعض الأسئلة وغادي نعطيو مجموعة من الأمثلة. لنبدأ على بركة الله. لنبدأ بأول مثال. هذا سؤال ملي كنبغي نسولو شي شخص مع من تكون. مع من تكون أو مع من أنت دابا أو مع من أنت كاين. Con quién estás. Con quién estás. اللي كنبغي نسول شي شخص مع من أنت كيف ما كنقولوا بالدارجة مع من أنت أو مع من تكون كنقولوا Con quién estás. Con quién estás. كنسولو شي شخص مع من أنت. Con quién estás. Con quién estás. على سبيل المثال Estoy con mi amiga. Estoy con mi amiga. أنا مع صديقتي. أنا مع صديقتي. Estoy con mi amiga. أو Estoy con mi amigo. Estoy con mi amigo. أنا مع صديقي. لا سولك شي شخص وكنتي مع شي صديق ديالك قال لك con quién estás كتقول له estoy con mi amigo أو estoy con mi amiga. أنا مع صديقي أو مع صديقتي. كذلك estoy con mi mamá. estoy con mi mamá. أنا مع أمي أو estoy con mi madre. estoy con mi madre. أنا مع أمي. أنا مع أمي. مثال آخر. هنا ملي نبغي نسول شي شخص على سبيل المثال مع من تتكلم. شي شخص كيتكلم في التليفون كنقولوا له مع من تتكلم. Con quién hablas. Con quién hablas. Con quién hablas. مع من تتكلم. على سبيل المثال هنا يمكن تتكلم في التليفون او يمكن تكون كتكلم مع شي شخص عادي يعني من غير تليفون. كنسولو شي شخص مع من كتهضر كيف ما كنقولوا بالدارجه مع من كتهضر او مع من تتكلم. Con quién hablas. على سبيل المثال hablo con Lina. hablo con Lina. اتحدث مع لينا. اتحدث مع لينا. hablo con Lina. hablo con Lina. أتحدث مع لينا. أو hablo con el médico. hablo con el médico. أتحدث إلى الطبيب أو أتحدث مع الطبيب. أنا كنهضر مع الطبيب. hablo con el médico. hablo con el médico. ثم كذلك يمكن أي شخص كتكلموا معاه كتقولوا hablo con كتعملوا الشخص اللي كتكلموا معاه. يمكن يكون ميديكو يمكن يكون شي شخص يمكن يكون شي اسم. hablo con خوان. hablo con سارة. hablo con mi amiga إلى آخره. ونشوفوا مثال آخر. hablo con mi jefe. hablo con mi jefe. أتحدث مع الخيفي ديالي أو الرئيس ديالي في العمل. الشيف ديالي في العمل كنقولوا له خيفي. ولا كانت مرأة كنقولوا لها خيفة. واضح؟ hablo con mi jefe أو hablo con mi jefa. أتحدث إلى رئيسي أو كنتكلم مع الشيف ديالي في الخدمة. واضح؟ نشوفوا مثال آخر. hablo con la policía. hablo con la policía. أتحدث إلى الشرطة أو أتحدث مع الشرطة. hablo con la policía. أتحدث مع الشرطة. Con quién hablas. مع من تتكلم. hablo con la policía. كنهضر مع البوليس أو أتحدث إلى الشرطة. واضح؟
وندوزو مثال آخر. hablo con mi familia. hablo con mi familia. أتحدث مع عائلتي. أتحدث مع عائلتي. hablo con mi familia. hablo con mi familia. أتحدث مع عائلتي. أو يمكن شي شخص يكون كيتحدث مع الوالدة ديالو أو الأم ديالو، وكنقولوا في هذه الحالة hablo con mi madre. hablo con mi madre. أتحدث مع والدتي، أو كنهضر مع والدتي. أتحدث مع والدتي. hablo con. con دائما كتجيني هي مع. hablo con أتحدث مع. شفنا estoy con أنا مع، وشفنا دابا هنا أتحدث مع. hablo con mi madre. كذلك يمكن نعطيو سؤال آخر على سبيل المثال، ملي نبغيو نقولوا لشي شخص مع من تعيش. مع من تعيش أو مع من كتعيش. con quién vives. con quién vives. مع من تعيش أو مع من أنت كتعيش. con quién vives. con quién vives. مع من تعيش. على سبيل المثال vivo con mis padres. vivo con mis padres. أعيش مع والداي. أعيش مع والداي. vivo con mis padres. كنعيش مع الأب والأم ديالي. الأب والأم ديالي كنقول لهم mis padres. كنعيش مع الوالدين ديالي. vivo con mis padres. هذا إلا كان الإنسان كيعيش مع الوالدين ديالو، أو يمكن يكون كيعيش على سبيل المثال مع الأخت ديالو أو الأخ ديالو، وفي هذه الحالة كنقولوا vivo con mi hermana. vivo con mi hermana. أعيش مع أختي. أعيش مع أختي. vivo con mi hermana. كنعيش مع الأخت ديالي، ويمكن نكون كنعيش مع الأخ ديالي وكنقول vivo con mi hermano. vivo con mi hermano. كنعيش مع الأخ ديالي. vivo con mi hermano. أو يمكن يكون الإنسان كيعيش بوحدو، ما كيعيش مع حتى شي شخص، وفي هذه الحالة كنقولوا vivo sola أو vivo solo. جو vivo sola كنعيش وحيدة، أو لكن ولد كيقول جو vivo solo أعيش لوحدي. كنعيش بوحدي كيف ما كنقولوا بالدارجة، كنعيش بوحدي. جو vivo solo. أو لكانت البنت كتقول جو vivo sola أعيش لوحدي. واضح؟ كذلك ملي نبغيو نسولو شي شخص على سبيل المثال، شي شخص غادي نقولوا له مع من ستخرج اليوم. مع من ستخرج اليوم كنقولوا له con quién vas a salir hoy. con quién vas a salir hoy. مع من ستخرج اليوم. مع من ستخرج اليوم. con quién vas a salir hoy. كيف ما كنقولوا بالدارجة، مع من غادي تخرج اليوم. مع من غادي تخرج اليوم. على سبيل المثال voy a salir con Sara. voy a salir con Sara. سأخرج مع سارة. سأخرج مع سارة. voy a salir con Sara. واضح؟ أو voy a salir con mi perro. voy a salir con mi perro. سأخرج مع كلبي. سأخرج مع كلبي. voy a salir con mi perro. دائما ديك الأداة ديال الربط كتكون هي con، هي مع. غادي نخرج مع الكلب ديالي، أو غادي نخرج مع فلان، أو غادي نخرج مع فلانة، دائما كتجي مع. واضح؟ مثال آخر، وهنا ملي نبغيو نسولو شي شخص على سبيل المثال مع من غادي يسافر. شي شخص غادي يسافر كنسولوه مع من ستسافر. مع من ستسافر. con quién vas a viajar. con quién vas a viajar. مع من ستسافر. شي شخص غادي يسافر كنقولوا له مع من غادي تسافر، زعما واش تسافر بوحدك او مع شي شخص. con quién vas a viajar. على سبيل المثال voy a viajar con mi mujer. voy a viajar con mi mujer. سأسافر مع زوجتي. سأسافر مع زوجتي.
voy a viajar con mi mujer. غادي نسافر مع الزوجة ديالي. أولا كانت المرأة اش كتقول؟ كتقول voy a viajar con mi marido. voy a viajar con mi marido. سأسافر مع زوجي. سأسافر مع زوجي. voy a viajar con mi marido. كذلك يمكن يكون شي شخص غادي يسافر مع الأطفال ديالو أو الأبناء ديالو، وفي هذه الحالة كنقولوا voy a viajar con mis hijos. voy a viajar con mis hijos. سأسافر مع أطفالي. سأسافر مع أطفالي. voy a viajar con mis hijos. سأسافر مع أطفالي. واضح؟ نعطيو مثال آخر وأخير. هنا هاد الحالة إلا كان شي شخص غادي يسافر بوحدو، وهذه اللي كتكون في الغالب، وكنقولوا في هاد الحالة voy a viajar solo. voy a viajar solo. سأسافر لوحدي. سأسافر لوحدي. voy a viajar solo. هنا لكن ولد، أما إلا كانت البنت كتقول voy a viajar sola. voy a viajar sola. واضح؟ وكان هذا آخر مثال. إذا الخلاصة ديال هذا الدرس هذا هو أننا شفنا ملي كنبغي نسولو شي شخص مع من سيقوم بذاك الفعل، مع من ستسافر، أو مع من تتكلم، أو مع من تتناول وجبة الغداء، أو مع من ستخرج، أو مع من إلى آخره. واضح؟ ملي كنبغي نقولو مع من ستفعل كذا وكذا كنقول con quién vas a، أو con quién hablas، أو إلى آخره. نتوما كذلك ما كرهتكمش تعطيوني أمثلة ديالكم، تقولوا لي con quién vais a salir، مع من غادي تخرجوا، أو مع من غادي تسافروا، أو مع من كتعيشوا إلى آخره. تكتبوهم لي في التعليق. ومرة أخرى كنعتذر على التأخير في وضع الفيديو، ما بقى لي إلا نقول لكم تهلاو لي في راسكم بزاف ونشوفوا فيديو جديد، وكنعتذر على التأخير نظرا لظروف خاصة. كنوعدكم إن شاء الله دائما بالجديد. إلى درس آخر إن شاء الله. إلى اللقاء.